طالعين مع بعض سوا، حصل بينا مواقف كتير. مصطفى فؤاد حصل ما بيننا مواقف كتير، يعني طالعين مع بعض. أنا أمر عاطف بألف مزيكا ليها على بالي تراك دلوقتي اسمه زي البحر. فكرة التراك زي البحر، البحر بيشيل حاجات كتير، بيشيل هموم ناس كتير، بيشيل كلام كتير، بس ما بيطلعش الكلام لبره. ده مصطفى فؤاد، فأنا حابب أجسده في التراك اللي أنا عايزه. Thank you.